ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ دي الحلقة التانية. انا سجلتها، دي تاني مرة اسجلها. انا حاولت اسجلها امبارح بس بعد ما خلصت لقيت نفسي لا انا الصراحة ملحقتش خالص. انا افتكرت انا الكهرباء فصلت مني. اللابتوب ما كنتش مشغله مش موصله بالشاحن بالكهرباء، وكان شغال على البطارية وما خدتش بالي ان هو بطاريته قربت تخلص وفصل وانا بصور. انا كنت فعلا قربت اخلص بس فصل مني. فاللي حصل ان الذاكره بتاعت اللعبه طارت، ودلوقتي انا بقالي حوالي تقريبا نص ساعة خلصت تقريبا كل اللي احنا عملناه في الحلقة اللي فاتت. فانا عملته تاني زي ما قلت لكم، وهنكمل ان شاء الله من نفس الحتة اللي وقفنا عندها. يلا بينا، دي الحلقة التانية زي ما انتوا شايفين بالعنوان من اللعبة. ماشي. انت ماشي. في حاجات تقريبا يا جماعة انتوا ممكن تلاقوا لاحظوا ان انا حاجات البتاع دي انا عملت لها سكيب مبحبهاش. ممكن نحاول نحلها. ممكن ناخدها كده، ممكن ناخدها كده. لا مش واحد اتنين تلاتة أربعة، لازم في الاتجاه ده. واحد اتنين، واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة. واحد اتنين تلاتة. توصل هنا، عايز اليو دي مش موجودة. واحد من هنا، واحد من هنا، واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة من هنا، واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة واحد. هي تقريبا في حل بس أنا مش واخد بالي منه. احنا مش عايزين نضيع في وقت كتير، عايزين ناخد بالنا من القصة عشان لو مشينا ببطء القصة طويلة. مش نقطع السلسلة. يعني أنا مش فاكر عملت الكلام ده في الحلقة اللي فاتت ولا لأ. تقريبا عملته تقريبا فتح الباب ده. أنا فاكر تقريبا عملته في الحلقة اللي فاتت. راجل سمع صورة. شرير. The raven has dispersed into air. This is my chance to get across the valley unnoticed. is our chance to نكسر الإزاز. طبعا عايز أسأل سؤال، في حاجة تانية ممكن أعملها؟ عشان أنا فاكر إحنا لما خدنا الأوبري ده شخ. لا مش كده. الأخضر ده عبارة عن مثلث وكده. لا مش هنا.
هرب لانه عارف على يا جماعه على فكره هو ذكي I'm alive. وابن الجيزه But where am I? فاهم اللي لو شفناه هنجيب Looks like I lost a few of my heavier tools. Something tells me this wasn't our last meeting. تقول لك ده متأكد ان ده مش اخر في حاجة قالت لي ان ده مش هيبقى اخر مقابلة ما بين لقاء السحاب كده ملاهب. طبعا انا عارف احل علشان لعبت الحتت ديت بس ما تخافوش يعني ملعبتش كتير للدرجة. لعبت في الحلقة اللي المفروض كانت تنزل امبارح بس ما قدرتش. ايش نصطاد دلوقتي يا جماعة. انها عدت الصيد. هو المفروض انا يا جماعة من اسكندرية بس انا مفتكرش رحت مرة تقريبا مرة تاني مع ابويا نصطاد وكنت صغير كان مش عارف عندي حوالي 10 سنين. The monster is gone. I've got a bad feeling in my gut. بقول لك المونستر حيوان متوحش ده وحش ده راح وهي حاسة انه دي حاجة مش لطيفة. ليه يا عم دي حاجة ليه؟ عكس ده معناه ان احنا مش هنشوف خلقته. كويس ان احنا نشوف خلقته اللي تخوف دي. Light and smoke. Is someone there? تقول لك لايت اند سموك. سموك انا مش قصدي على سموك لا ده سموك اللي هو الناتج عن حاجة في حاجة اسمها عايش هناك ففي. Who is that? And what is he doing here? ماذا تفعل أيها الشرير؟ شرير. عايزكم يا جماعة تكتبوا رأيكم في اللعبة. أنا طبعا متأكد اللي بيحضر أكيد طبعا يعني مش هبقى بيحضر لغاية دلوقتي مش هبقى بس عايز ايه رأيك مثلا في الجرافيكس مثلا. أنا بالنسبة لي يعني أنا هقول لكم في الآخر بس هقول لكم الحاجات مثلا جرافيكس قصة ايه غير كده جرافيكس قصة الكتابة يعني كتابات اللعبة ديت ايه رأيك؟ هبل كده ولا حاجة ليها دعوة بالكونتنت ولا الحاجات دي الصراحة يا جماعة الشركات دي بتقعد على فكرة تعمل سيرفي تقعد تسألك وتقعد تحاول تجيب منك إجابات بخصوص الحاجات ديت لأن دي حاجة مهمة جدا بالنسبة له يعرف انت عاجبك ولا مش عاجبك. وأنا بدوري أنا على مستوى قناة يوتيوب فأنا عايز أعرف الحاجة اللي أنا بلعبها دي عجباكوا ولا أنا بعمل كده وخلاص. أنا أوريدي في واحد اسمه
مش فاكر صدقوني يا جماعة بالظبط اسمه ايه، بس هو امبراطور حاجة. طب استنى كده ممكن اقول لكم. هو سبسكرايبر اكتف، وهو تقريبا الوحيد اللي اسمه باين، اسمه واضح. عمل له شوت اوت مرة. صراحة يعني انا بنبسط جدا لما الاقي حد مش حكاية ان هو يحضر كده وخلاص، لا أنا بنبسط لما الاقي حد بيحاول يوريك ان هو عاجبه المحتوى ومش نفاق، يعني مش كده، لا هو فعلا بيتابع ومبسوط بيقدم كده. فين السبسكرايبرز؟ موظف معاك عشان بس انا مبسوط من اللي هو بيعمله، وبيحاول مش بس يحضر، لا ده هو امبراطور الالعاب حسين. انا بشكرك طبعا يا امبراطور الالعاب حسين، يعني حسين اقول لك يا حسين، انا بشكرك يا حسين صراحه. انت طالما بتحضر وبتقولي وقال ان هو لعب الجزء ديت وعجبته، قال لي انا طبعا زي ما انتوا عارفين انا كده كده هكمل ان شاء الله. وانا بنبسط اكتر يا جماعه لما بعرف ان عجبكم الكونتنت والمحتوى اللي انا بعمله لكم. انا نفسي ممكن العب وخلاص مش فيديو، بس انا بلعب عشان اللي ما يعرفش اللعبه يعرفها، ومش محتاج بقى ان هو يلعب كل الاجزاء. ممكن يحضر جزء، اسف مش محتاج يحضر كل الاجزاء، ممكن يحضر له جزء وبعدين يكمل الاجزاء التانية I know this يلعبها place. وبعدين يجي يحضر. Now I can reach the rest of the park. بحس انا محتاج مشاهدات برضه، ما تسيبونيش يعني. احنا كده وصلنا لغاية المكان اللي نقدر نروح. Withered and decaying bodies stuffed in barrels and hidden in the catacombs. Why are there so many? Now you're beginning to understand, Detective. This mystery is much larger than 3 missing people. If you want to find that family before they join the other corpses, you must hurry. I have a feeling they're still alive. بدأت تفهم يعني الموضوع مش مجرد بس تلات أفراد عيلة هم اللي عندهم مشكلة أو مخطوفين، لا ده موضوع أكبر من كده يعني، وإنك ممكن تحاول تقدر تنقذهم يعني، عشان هو حاسس إن هم يستاهلوا. ماشي يا عم. The note I found in the safe. No doubt this refers to the bodies I found in the catacombs. When we link this with people disappearing along with their cars, we start to see the bigger picture. If there is a serial killer here, he might have a special place where he kills his victims. You can't be sure of this, but it's worth checking out. If it's true, then the Simpsons must be kept somewhere near. Indeed. So the most obvious question is, where is it? The remains of numerous cars are up there, and of those who once owned them. It's hard not to associate this evidence with the bodies, and the Simpson family's possessions are also there. That ticket seller lady stands there on guard. I don't remember why, but I must watch. She doesn't seem to be in her right mind. She didn't even remember giving me the ticket. Then again, she could be acting. Is she in on it, or a victim playing the role unwillingly? If there's a role she plays, the question is, what is it? مش طبعا كلام كتير، بس انا عايز احاول اوصل لكم الكلام. يعني انت ما بتعرفش توصل انجلش، مع اني اشجعك الصراحه تحاول تزقي كده وتشوف الدنيا، بس لو ما عندكش فكره بالظبط ايه اللي بيتقال انا هحاول اترجمك. اللي حصل ان هم اتكلموا عن موضوع الست ديت والحاجات اللي بتتسرق والعربيات والحاجات اللي جوه العربيات اللي اتاخدت والحاجات ديت، فبيقولوا انه لا عايزين ندور على ماردر سين اللي هو مكان اللي بيحصل فيه الحوادث ديت، والتيكت سيلرز رول ودور الست اللي واقفه ديت. يعني حتى هو قال ان هي ممكن تكون بتلعب الدور بعدم رضا، يعني unwillingly ملعوب بيها، او يعني
الراجل ده محددها، او ممكن تكون هي مشتركة او كده يعني. هو انت عارف التجمع المغناطيسي، اي حاجة شبه كده يعني. مواد السين. It's Whitmarsh. He summons and controls that monstrous fog raven. A perfect guess, Detective. This is our common foe. And no doubt the one who makes people disappear is also responsible for the whole atrocity here. Who is he? Come closer to the slit in the door, and I'll tell you what you want to know. Is there anything you'd like to ask me? You mentioned the name Asmodai in the story you started telling me. Did you say archdemon? Who is it? How come you know all this? Perennial Sophia, Detective. I'm an old man. According to ancient beliefs, Asmodai is the king of demons, a fearsome and most powerful being. The essence of evil, the wielder of corruption. But it's just mythology. Demons don't exist in this world. And monsters like the one you saw don't either? There may be more truth in the old legends and beliefs than you think. Asmodai. Soon you will learn how deep the bond between him and our enemy is. بيتكلم عن أزموداي وقالت له انا مش مصدق في العفاريت. قال لها طب برضه العصفورة اللي انت شفتيها دي برضه مش كده؟ فسكت، مش عارف لما تقول لحد حاجة كده ساكت كده مش عارف يرد عليه. يقول لها انت هتشوفي أزموداي العلاقة ما بينه اللي هو اللي احنا شفناه كان العملاق العبيط ده هو واسمه ده وكان اللي اهطل منه اللي اسمه Asmodai. Numerous corpses packed in barrels. What did you call it? Oh yeah, a larger mystery. Really? Dozens of old corpses. A shocking view indeed. I must admit, when I led you through the maze, I hoped you'd find them. What a skilled detective you are. Why? Because this really makes one aware of how serious this case is. As I warned you when we first met, this place is not what it seems. The victims you seek are not the first ones, and if you don't act quickly, they will not be the last. You've stumbled on the tip. I will help you uncover the iceberg. ماشي. الكلام عن الكوربسز اللي هو الجثث الموجودة. قال لها ما انت انا كنت المفروض تشوفينه علشان تعرفي الموضوع كبير قد ايه والكلام ده. You said you would tell me more about our enemy. The one who kidnapped that family is the one who imprisoned me here, and the one whose story I tell. You've challenged no mere man, Detective. Whitmarsh, as he calls himself now, possesses skills you may consider unnatural. You've already witnessed some of them. Yes, the foggy beast is but an emanation of his power. Search his manor. There have to be secret chambers where he keeps his victims. Be careful, though. Minions of the Raven keep their eyes wide open all the time. Here, take this. I hope you'll find it useful in your search. وهيستعملها علشان يعمل بيها اللي هو عايزه وفي نفس الوقت قال لي ايه كمان نسيت. بس هو الكلام في الوحيد انا تقريبا الكلام ده انت عارف بس مش احضر الحلقات. In reward for their
Asmodai granted his worshippers unnatural skills by casting part of his own life force into their hearts. He gave them strength, power, and above all, the gift of immortality. above all يعني أكتر من كل حاجة اداهم الجيفت اوف immortality، يعني هدية البقاء. هما ميموتوش أو يعني ميعجزوش. The tragedy of the world of old went on. Village after village fell victim to the wrath of Asmodai and his dreadful minions. In fear of the hellish horde, terrified and defenseless people prayed to God for help. And it came to pass that the Lord heard their call and sent down the mighty Archangel Raphael to stand against the powerful evil. وربنا بعت لهم رافائيل، ملاك رافائيل، علشان يقف معاهم. شفنا ايه لما وبعدين دبدوب خد السمكة حبيبي. الله، فاكر انا حليتها امبارح. وانا فاكر برضه انها مكانتش سهلة. هي مكانتش صعبة بس مكانتش يعني حاجة تقول ايه ده سهلة خالص يعني.
A monster? Oh, sweetheart. There's no such thing as monsters. The events in the camper, they went differently than I thought. Becky, she hasn't been taken by the beast. Something distracted it. Then she escaped with, or was taken by, whoever that was. It couldn't have been Whitmarsh. Why would he intervene to stop his own pet? If not Whitmarsh, then who? And where is she? One thing we know for sure. The investigation goes double track now. The girl and her parents got separated. كده في كذا حاجة حاصل زي ما بنشوفها كده ان هي البت ما تختفتش عن العصفور اللطيف. حصل في حد اتدخل ومنع العصفور ياخدها وخدها، فاحنا كده طبعا هو كان حتى ان هو عمره ما يبقى ويتمارش، هو راجل لطيف. لان ويتمارش ده البيت بتاعه، الحيوان الأليف بتاعه، يعني على رأي الراجل المسجون ده قال، فمش هيتدخل عشان يمنع الحيوان بتاعه، بيقوم بحاجة هو عايزها أصلا، مفروض هيقوم بيها، فده يبقى حد تاني. نشوف بقى حد تاني ده تاني. This hair clip. Belonged to the girl? Exactly. I found it down there in the middle of the park, pretty far from Whitmarsh's house. And I saw someone by the river. It may or may not be the same person who took her from the camper. Caution, detective. He could be working for Whitmarsh. I'm not concerned about the risk. First, I need to cross the river. الراجل ده ممكن هو على رأي الموبايل، ممكن او مش ممكن او ممكن لا يكون هو اللي خطف البيت، بس تقريبا هو عشان تقريبا نفس اللبس بالظبط. فاحنا بص بقى يا جماعة، لو انت بتحضر كده سبت لايك، تخيل ايه صدقوني يعني ايه ده، ساعتها هقول ايه ده يا جماعة، ايه ده لايك، يا نهار اسود. عجبك الحاجة ولسه بتحضر معايا وقاعد لغاية تقريبا عندنا تقريبا اكتر من نص ساعة في الحلقة، فاعمل عشان ايه تبقى معايا on the same page زي ما بيقولوا، يعني مع بعض على طول. وطبعا متنساش تعمل سبسكرايب لو عجبك الكلام اللي انت بتحضره ده، يعني ده كلام ده بيزكس، احنا بنتكلم بص في اساسيات، وانا وعدكم ان شاء الله هحاول انزل لكم مش العاب، يعني اللعبه دي نوعا ما قديمه شويه، يعني مش قديمه خالص لا طبعا، بس هي نوعا ما قديمه، فهحاول انزل لكم حاجات جديده. لعبه جديده اسمها امونج اس، هي مش جديده قوي، شايف ان هي الناس عجبهم، يعني تلعب مع حد
انا كنت مبسوط لو اكتر كنت اعرف كذا حد دلوقتي على القناة ليها ناس يعني فيها شعبية بحيث كنت العب معاكم دلوقتي. بس للاسف ده مش الوضع، فانا هلعب ممكن اونلاين مع اي حد واعمل بوست للفيديو ده. بس انا بالنسبه لي يا جماعه نوع الالعاب ده انا مش عارف، انتوا برضه من حقكم تقولوا اللي عاجبكم تشوفوه. بس ده نوع يعني ايه، نوع فخر كده، مش اي نوع. ده من الانواع اللي انت لما تحب يعني ايه تسمع حاجه عايز يعني كانك بتحضر فيلم فعلا، كانك بتحضر فيلم. هو الفرق بس ان الفيلم انت ما بتعملش حاجه خالص، هنا نوعا ما الكلام مؤثرات الخلفية تخليك تدخل شوية في القصة وتلاقي نفسك انت بتعمل حاجة، مش بتعملش حاجة، لا انت بتشارك بنسبة كبيرة يعني. وطبعا انا عارف ان متقدرش تغير منظر القصة، يعني القصة مثلا لو بطل هيموت او مش عارف مين اللي مش عارف ايه اللي هيحصل، انا عارف ان القصة كده مكتوبة اصلا وانت بتمشي فيها، بس على الاقل الشبه فيلم مش حاجة. لكن هنا انت بتحس انك بتختار فيلم بس انت بتعمل حاجة. What was that? Is someone inside? تسألها حاجة بتقول لك is someone inside. ستر. مش معرف فكرة بيبقى كليب. بص معرف بيبقى كليب. ايه ده؟ It's you! I thought the Batman came for me, so I hid. باتمان هو باتمان فعلا، ده باتمان أوي إن شاء الله. كلام. I'm fine. My friend rescued me when the monster attacked. He told me to hide if I saw anyone coming and to protect this. تقول لك my friend rescued me. I recognize these. All the pictures refer to Maple Creek. And there's the evil preacher I've been hunting. The Maple Creek. Evil preacher. كده نورث كاليفورنيا. احنا في كاليفورنيا. يا نهار اسود. انا في هاريسبرج. Sorry, friend, but this is mine. Hamilton, is that you? Yes, your old friend from Maple Creek, who was also hunting the preacher. I'm glad you're here. Whitmarsh sent me an invitation. Always distrust people who want to tell you something interesting. I've been spying on him, spying on me for a while now. Watch this place change. Doom and gloom into flowers and sunshine. I knew something was wrong here. Then the Simpsons arrived. I tried to warn them, but I couldn't without blowing my cover. I could feel the park wanted them.
I tried stopping them at the gate, but Becky's parents were already gone. I managed to scare off the bird. Now, here we are. I couldn't wake you up. Your car was broken down and I had to think fast. I hid you in the bushes and brought Becky here. I was gonna come back. Then that cruddy old stairway finally gave in. Got hurt pretty bad. And my lockpicks fell right out of my pocket. I need to sit. I think my leg's broken. Give me a minute. I'll be all right. Please, can you help Mr. Hamilton? الدنيا بتاعك وبليز بنت لينا خالص ان شاء الله. ايه ده بقى؟ يعني الراجل ببساطة قال لنا انه اللي حصل ان هو جاله انفيتيشن من وينت مارش، وهو قال له كان انترستنج سينج، يعني في حاجة يعني تعجبك يعني تعالى يعني. فهو جه واتجسس عليه بدل ما يروح له شخصيا. فاستغرب طبعا من الحاجات اللي هو الدنيا تبقى مظلمة وفي الطائر اللطيف ده تتحول لزهر ودنيا لطيفة والكلام ده، فهو قلق يعني مرحلوش وبقى بيراقبه. فلما حصل لما لقاش عيلة سيمبسونز جهم اللي هو البيت دي بنتهم، حاول يحذرهم بس مقدرش ملحقش، والبارك خدهم اللي هو المكان اللي هم فيه ده. فبيقول بعدها لما حصل الكلام ده هو اتقلبت العربية بينا، هو خد البيت وخوف الطائر وخد البيت وبنى احنا في البوشز اللي هو الشجر الصغير عشان مفيش حد يشوفنا يظبطنا يعني. ده اللي حصل. هو بيقول كنت هرجع عشان اجيبكم بس It's broken. I need a bandage and something straight to set the leg. احنا بقى عايزين نساعدك ضرب الشديد ضرب الكويس. عايز اشوف بس احنا بقالنا شغالين قد ايه. 40 دقيقة مش مهم. عامة معايا وقت عمل النهاردة، عندي محاضرة النهاردة ومفروض كانت محاضرة تانية، بس اللي حصل حاجة لطيفة خالص. أول محاضرة كانت محاضرة إنجليزي، فخلصت محاضرة الإنجليزي كان في أصلا مشكلة في الأول إن هي المدرسة أو البروفيسور ملقاش اسمي، هي بروفيسور دكتور يعني، ملقتش اسمي في الروستر اللي هو الأسماء الناس اللي المفروض تبقى موجودة. قالت لي طب بعد الحصة بعد كلاس هشوف الموضوع معاك. فشافت لقيت ان انا اصلا المفروض مبقاش موجود معاهم في الفصل ده ومبقى في فصل تاني علشان الفصل بتاعها خلاص يعني واخد العدد الكفاية ليه. حتى والكلام ده ما تبعتليش، انا مبعتليش مثلا الحساب بتاعي او الحساب بتاعي ملوش اي رسائل او اي كلام من الكلام ده. هو الكلام ده حصل واحنا قاعدين هنا. حصل بعديها انا كان ورايا محاضرة تانية، بس محاضرة في الاونلاين في النت. تقولي ازاي يعني انت جنب الجامعة انت ليه تاخد؟ هو نظام كده اللي ممكن تاخد محاضرة اونلاين او اكتر كان محاضرة اكتر، بس يعني بالنسبة للانترناشونال متقدرش تاخد. فانا المفروض كنت اروح اخد المحاضرة اونلاين دي، لقيت انهم بعتولي قالوا ان هي اتلغت. Please, take this. These are my last ribbons. You can use them to help Mr. Hamilton. Then we can go and bring my parents back. بتقول لي ممكن تاخد الريبنز دي عشان تساعد بيها مستر هاملتون، وبعدين نروح نساعد اهلي ونجيبها. ده حاجة انتي مفيش الراجل ده نجز ربنا يساعده ليس كويس. زي ما قلت لكم المحاضرة اتلغت،
قالوا لي انه عشان مفيش طلاب كتير، او يعني الكلاس ده، انت بتبقى هنا في امريكا هنا انت بتختار انت عايز تدرس ايه كل سمستر. طبعا هو بيكون في اختيارات معينة، انت بتخلص كل مرة اللي انت عايزه. فانا خلصت المرة دي، خدت الانجليزي وخدت هيستوري، خدت انجليزي وخدت هيستوري وخدت ايه كمان، وكان المفروض حاجة اسمها LIS اللي هو intro to literacy وهيستوري وانجلش وLIS وميوزك وفيسيولوجي او سايكولوجي كده، كان بيقولوا سايكولوجي. فاللي حصل ان طبعا الانجليش قلت لكم خلاص مكان متغير، اختار نفس المواعيد بس في مكان تاني مع مدرسة تانية عشان المكان ده خلص. ايه اللي حصل تاني؟ انه زي ما قلت لكم الIS ده اتشال، فرحت كلمت ادوارد اللي هو الادفايزر بتاعي اللي هو بيظبط لك جدولك والكلام ده، وقلت له ان كذا حصل، ف يعني ظبط لي بقى الدنيا، يعني نشوف انا اخد ايه وانت تاني. فقال لي في كذا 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 كذا. قلت له طب خلاص انا هاخد ماس، مع اني كنت عايز اخد ماس بليسمنت تيست، يعني بليسمنت تيست يعني امتحان تاخده كده وتعدي المادة طالما انت مستواك مستوى المادة وعارف كل حاجة، تروح تاخد امتحان كده تعدي كأنك ذاكرت المادة دي في سمستر. دي حاجة ممتازة خالص، انت بتدفع ثمنها كأنك خدتها فعلا، بس انت بتعديها تكسب خلص بدري. بس ما ينفعش طبعا انا محتاجت مادة وانا مش عارف بالظبط المواد بتاعها ومش عايز اخد حاجة ارت او حاجات كده تاني. انا خلاص خدت ميوزك مع انه ميوزك يا جماعه، بس في رايتنج وفي ايسز، يعني تعبير تكتبه عن محبتك لاغنيه معينه او كده. فالموضوع يعني مش حاجه سهله، انت مش محتاج حاجات كتير من الموضوع عشان ما تزهقش، محتاج تاتا ويبقى عندك تنوع، عشان ده حاجه وده حاجه وده حاجه وده حاجه. بس ده اللي حصل. اخترت بداله ماس ورحت عشان اقطع بس عشان انا ببص وفي نفس الوقت بقول لكم اللي حصل معايا الموضوع مش سهل. ماشي، احنا مش معانا الحاجات اللي ممكن تتحط كده. اخترت بدالها ماس، بدل الحاسب الكلاس ده الRIS اخترت ماس، وخدت اول حصة لان كانت بعديها بالظبط في نفس الوقت. المفروض على طول الRIS ده اونلاين، الRIS ده زي ما قلت لكم اتلغى، فرحت على طول وراها للماس. الحصة كانت لطيفة وكان في امتحان كده، ده الحاجة الوحيدة اللي انا زعلني. حتى لو في حد من اصحابي بيحضروا كدوا لكم الحتة دي. انا من النوع الواحد اللي لما بيغلط غلطة، يعني بالنسبة لك الهزار معايا اللي ايه نص درجة اللي انت نقصتها مش عارف ايه، قعد يهزروا على فكرة ان انا متضايق من نص درجة. انا فعلا لما دخلت بقى كان في امتحان كده، حتى يعني مش عليه درجات، بس انا اتعودت بالذات لما يكون حاجة زي الماس ده بالنسبة لي يعني الحمد لله يعني ولا حاجة. أنا بذاكر بس مش من النوع بقى اللي هو محتاج أفهم كل حاجة، الحمد لله بشتغل عليه كويس فمستواي كويس. فاتضايقت لما لقيت نفسي Done. The leg should be fine. Just don't re-injure it doing something stupid. I'll need something to prop myself up with. عايز حاجة يسند عليها. تقول له متعملش حاجة غبية تاني عشان بقى متصبش نفسك. فكان في بعد الحصة طبعا طول الحصة كان في ورق المفروض نخلصه كده أسئلة، أنا خلصت كلهم لسه عمالين يناقشوا الصفحة التانية ولا التالتة. فأنا الحمد لله يعني
عديت خالص. عارفين ان احنا عندنا في مصر الناس حتى في مصر يعني حتى لو انت طالب متوسط الماس ليفله عالي، فبيخليك حتى انت لو مستوى متوسط انت بتكون يعني احسن من اي حد. هنا في امريكا الموضوع مختلف، ما بيهتموش قوي بالماس الا لما بيكون في بقى داخل الجامعه والكلام ده. حتى في الجامعه يعني برضه الناس مش حاجه، مش شايف ان هو يعني حاجه خالص يعني. المهم ف خلصت كل الاسئله خلاص، وبعد الفصل بعد ما الكلاس ما خلص قال لنا المدرس هو من غانا والانجليش بتاعه حاجه متعبه الصراحه. اسيستنت شيب اللي هو بيجي مدرس بيكون طالب اصلا بيدرس، بس بيدرس بقى دكتوراه او كده، وبيكون بيدرس بقى ليفل اعلى اللي هو اندر جراد زي هنا كده. فالانجليش بتاعه يعني حكايه. انا حتى انا محتاجتش اسمع له او افهم منه حاجه عشان انا اللي عمال احل. قمت حتى حليت حاجه على البورد، حاجه او حاجتين. فالدنيا كانت ماشيه معايا كويس لغايه ما جه الامتحان ده 8 اسئله ما ملوش درجات يعني انجريدد، يعني مش تاخد عليه درجات. بس الفكره ان انا واخد الموضوع سيريس، انا مش يعني انا مش بهزر او يعني مش واخد الموضوع. او طبعا هو الامريكان كلهم عارف ان هو انجريدد. في ناس كتير اصلا روحت المفروض تتعمل النهارده، بس في ناس كتير روحت وقالت لك هعمله بقى بعدين الساعه لغايه الساعه 8 من حقك تعمله، بس لازم تعمله جوه المكان اللي فيه الناس، ما ينفعش تطلع بره. لو طلعت بره في المدرسين اللي واقفين دول مش موجودين، وهيديك هو باسورد عشان تحل، فانت لازم تكون موجود جوه. فانا طبعا انا مش بهزر يعني، انا كنت لسه مكلتش صاحب الصبح، مكلتش خلصت محاضره ودي كانت الثانيه بالنسبه لي. رحت الماس لاب وفتحت الكمبيوتر من الكمبيوترات، قعدت حطيت الباسورد بتاعي، وجه حط لي الباسورد بتاع الامتحان ده 8 اسئله. هو كان 8 اسئله ما كانش امتحان قوي. فحليت الدنيا كويسه. جه اخر سؤال، جالي ايميل الموضوع الانجليزي انك هتروح الفصل التاني عشان مش عارف ايه. فبدات اقرا وفي نفس الوقت بحاول احل وعايز اخلص عشان عايز اروح اكل. فانا مكلتش ودماغي بدات تقف نوعا ما، يعني بدات اعمل غلطات وعدل على نفسي. الحمد لله ما عملتش غلطات خالص الا اخر سؤال غلطت فيه، وكان من حقي ان انا اعيد تصحيحه، ومش عارف ليه الموقع عمل ريفرش وضيع لي الفرصه دي. فانا ساعتها اتضايقت خالص. انا جبت 7 من 8. حتى اخر سؤال ده انا كنت عارف يتحل الصح ازاي. اللي حصل ان انا ما كنتش فايق قوي يعني، مش واكل كويس، فالدنيا باظت. بس انا ادي الراجل العصايه عشان انا افينه كده. Thank you, Detective. And Becky, if not for your help, I'd be a permanent resident in this awful place. Now, I propose that we split up. Take Becky somewhere safe and call the police. I'll search for her parents. No! I'm not going anywhere without my mom and dad. You're in harm's way, sweetheart. And that's a set of train tracks you don't want to be on. Don't try to play the tough guy. You're hurt bad. Yes, we should split up, but you're taking care of Becky. I'll keep searching. I'll find them. Promise. ماشي. هو قال ان احنا المفروض نتفرق. كل واحد قال لي ان احنا هناخد بيكي ونروح ندور على البوليس ونتصل بالبوليس ونتاكد ان هي في امان. بس هي احنا رجعنا وقلنا لا، انت خدها انت واحنا هندور على اهلها، ووعدنا البت اللي احنا مش The bird must have taken her to Whitmarsh Manor. Had to go and get myself injured. Listen, the way up there is blocked. I found a map showing tunnels running all under this place during my surveillance of Whitmarsh. You can take them to the other side of the park. The exit is marked on the map.
You'll have to go on without me. I'll stay topside and do what I can from here. One more thing, Detective. You and I meeting here, it isn't a coincidence. Be careful. ادانا خريطة عشان نمشي تحت الأرض. عشان نوصل للمكان بتاع بيت ويتمارش، هو العصفور بتاعه اللطيف خطف البيت. احنا معانا القوة التانية ونقدر كده نعمل. الصراحة ما بحبش اللعبة بتاع ترتيب البازل والحتة دي. أنا بحس إن أنا ممكن أعملها وأنا صاحي يعني كده لسه مفوق، لكن أنا يومي لسه كده مش فايق أوي كده. إحنا معانا الخريطة. One more maze. How can I find the way? There must be a pattern. Another maze? I think I'm lost. Maybe there's a hint in the evidence. هو فعلا في يعني ما اقدرش. Another maze? I think I'm lost. Maybe there's a hint. احنا هناخد واحدة Raphael challenged Asmodai, and the great duel came to pass. Light led him against the force of darkness, and from this epic battle, he came away victorious. Asmodai, the king of all demons and the wielder of darkness, was defeated. يعني رافائيل تحدى أزموداي وأزموداي خسر قدامه، وزي ما احنا شفنا كده الطفلة حفلة مدمر خالص. نشوف البارت التاني. In the epic battle of light against darkness, Archangel Raphael defeated Asmodai and left the world restored back to peace and calm. The demon was not entirely destroyed, though. A trickle of his spirit survived, for the last sparkle of his fiery life force was bound to the very hearts of his worshippers. بيقولوا هم ما اتدمروش خالص. Is there anything you'd like to ask me? لأنه لسه في اسمه ايه ده؟ لسه في بتاعته بقى أزموداي، فدول لسه بيقوموا، هما دول لسه بيقوموا تدعيم
زعيمه مع انه هو ميت بيحاول يرجعوه يعني. Whitmarsh! Where is he going? Becky's parents! They're alive! But the roots are doing something to them. Draining them. There must be a way in there. بيكي's parents. أبو وأم بيكي الاتنين في الشامبر ديت، وشكلهم بيستنفذوا تقريبا عشان يتاخد منهم الطاقة زي كل شيء. I found Becky's parents. They're imprisoned in the roots. There's a large column inside the chamber. The whole thing is choked with roots. If there is a specific place he takes his victims to kill them, this is probably it. Detective, you don't have much time. I can't move these bars. They're solid steel. There must be another way inside. Try to sneak into the manor. You're sure to find answers there. ماشي كده احنا عرفنا انه هو مستخبي او مخبي ابو وام البت دي، فاحنا هنروح ازاي؟ الراجل ده المسؤول اقترح علينا ان احنا نروح عن طريق بيته، بيت The second gondola station. I've reached the far side of the park. دلوقتي عايزين نروح لمطمش، بس عندي كانت مظبوط، لكن عايز اخد الحاجات دي. كويس كمان، احنا عايزين نجيب ده. الولية برضه تاني. يا حاجة ارحمني بقى. The tree. It's evil. Don't go there. It's... I must watch. I must report. I like birds. Do you? There used to be so many birds in these woods. You could watch them for days. I saw. I must report. You. The tree is evil. You will see. الحاجة دي متنايمة مش مغناطيسيا، متنايمة كليا.
دي في اللعبة اللي فاتت. مش حلو المكان بتاعها. انا اشوف حاجة انا يا عم في يا عم الراجل ده بصة مش محترمة. This sap looks eerily like blood. هوب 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 هوب. يعني هذه الشجرة فيها بني آدمين. هل أنت ها؟ ليه؟ شكله بيت وحش الشرير الذي يأكل الصراصير. بيت مارش ده ابن ناس طيبة أوي. هاخدهم كده ديرة كده وخلص عليه. فعلا يا جماعة على فكرة في حاجات شبه كده، يعني مش شبه كده أوي، يعني الحاجات دي يعني قصة زي كده ويرد أوي، بس في حاجات فعلا في ناس بتعمل كده يعني الشر كده من باب الشر كده، أو من باب إن هو فعلا بيعبد الشيطان، لأن ما في عبادات الشيطان. فالكلام ده مش خيالي أوي للدرجة دي. زمان يمكن كان يبقى خيالي نوعا ما، مع إن كان في سحر وكلام زي ده، بس دلوقتي في يعني علانية كده في كلام يقولك عبادات الشيطان. فالموضوع ما بقاش زي زمان كده. زمان كده كان الموضوع خيالي، مش حاجة اسمها عبادة الشيطان بالشكل المشهور دلوقتي والمعروف دلوقتي. هو طبعا كان فيه بس ما كانش زي دلوقتي. فدلوقتي الكلام ده مش خيالي. Whitmarsh again. It appears that crypt is connected to the tunnels below. This might be the way through the tunnels Hamilton mentioned. الراجل ده مش محترم خالص. احنا هنزود بعض ولا ايه؟ عايز ارقم. عارف انا مين؟ ده انا ممكن بص اشدك اعلم عليك.
ولا اسحب اللي بدوجان ده كده اخوان. الحاجات دي انا لما لعبت لعبة كانت اول مرة خالص عملتها، بس دلوقتي مش حلو خالص. انا لولا صدقني عايز نفسي اعمل حلقة عشان اشجع الناس اولا ان هي تشوف اللعبة دي شكلها ايه، لما تقعد ان انت تحملها نتك يعني على قد اللعبة دي هتشتغل على الكمبيوتر، مش على الكمبيوتر بس الفكرة عايز نت. فانا بديك الفرصه انك تشوف بالظبط اللعبه دي شكلها ايه من غير ما تحملها انت وتعوز تخلص باقتك لو انت باقه، او حتى انت لو unlimited. لو unlimited هي مش unlimited حقيقي، بس انت لو unlimited تقدر تعمل كده. لسه برضه يعني بص الشغل سبراي بقى. الميت الرينج بقى There's the way out. Whitmarsh's mansion awaits. ماشي، خلينا نشوف. بس احنا بقينا قاعدين نسجل ساعة و12 دقيقة. ممكن أكمل عشان على أساس إن المفروض كانت تبقى تاني حلقة. عارف إن دي الحلقة اللي كانت طويلة شوية كده، بس دي كانت المفروض تبقى مش تاني حلقة، دي كانت المفروض تبقى تالت حلقة. He's gone. This is my chance to search the mansion unnoticed. طب أنا هوقف. أنا عندي فكرة أنا هوقف كده ونقول إن دي الحلقة رقم 2. ماشي، وهخلص الشغل بتاعها. أنا ما بعملش إيديتنج أوي في الحلقات دي، لأن بتبقى اللعبة وأنت لازم تتحضر على بعضها. دي مش بابجي ولا كده أقدر أقطع. فانا هفصل ديت الحلقه ديت خلاص كده، وهنزل لكم هعمل الحلقه على طول التالتة، وان شاء الله نحاول نخلصها ممكن بكره كده بالكتير، بعده
هحاول اخلصها لكم النهارده او بكره. يلا، شكرا طبعا انكم شفتوا الحلقه دي. اتمنى انك تكمل احضر الحلقه اللي بعديها، انا هصورها بعد دي بالظبط. فشكرا. لو انت لغايه دلوقتي لسه بتحضر اعمل لايك لو عجبك، لو ما عجبكش مش لازم تعمل لي لايك خالص. هو مش لازم تعمل لي ديسلايك، بس مش لازم تعمل لي لايك لو عجبكش. فشكرا انك زي ما قلت لكم، لو انت لغايه دلوقتي بتحضر انك لسه بتحضر، اعمل شير لو حاجه عجبتك، اعمل سبسكرايب لو نفسك تشوف حاجات زي كده تاني. اشوفكم في حلقه تانية.